السلام عليكم. موضوع ديال هذا الفيديو كيخص المواد الاساسية ولا الاولية للبناء، باعتبار ان هذه المواد هي اللي كتمثل التكلفة الكبيرة في عملية البناء. الا خدينا متر، خدينا le prix ديال ولا التكلفة ديال mètre carré في البناء ديال 1200 درهم، كتكون تقريبا 800 درهم ولا 850 درهم. هذه غير مواد اوليه، هذا كمرجع ولا كمثال. donc باعتبار ان هذه المواد هذه كتختلف الاثمنه ديالها على حساب الموضع فين جا البناء، وعلى حسب المحل، وعلى حسب البعد ديالها من l'usine ولا من البلاصة اللي كتكون فيها هذيك المادة هذيك. donc le prix de départ وال prix d'arrivée، هادو جوج محددات اساسيه. وكما كيقولوا التجار، الربح كاين في الشراء ماشي في البيع. donc الانسان الا بغى optimiser les charges ولا les dépenses ديالو في عملية البناء، خصو يشوف هاد المواد هادو هما اللي يشريهم بثمن اقل. واول هاد المواد هي ال ciment. ال ciment فيها جوج انواع، ال 35 وال 45. donc ce sont des sacs ولا هما واحد الخناشي ديال 50 كيلو. ال 45 référence ديال 45 CPG 45 كتخدم عندنا في الضالات، السواري و les fondos. 35 كتخدم في جميع الاعمال المتبقية خارج هاد الاعمال هادي. donc 35 كتخدم partout. الثمن ديالها كيدير 98. هاد الاثمنه اللي كنعطي هادو اثمنه فين في ذاك النهار فاش كيتسجل هذا الفيديو هذا. 8 donc ال 45 الثمن ديالها 78 درهم اونس. هذا prix arrivée les chantiers اللي كاينين تقريبا بين الدار البيضاء والرباط. ما تبقى في ال chantiers الاخرين كيزيدوا درهم، درهم ونص على حساب transport باش توصلوا المادة الاولية عادي يبيعوها هما. ciment 35 كدير 76 اونس، حتى هي des sacs ديال 50 كيلو. من بعد عندنا الحديد. هذا الحديد اللي تا هو كان متقلب الثمن ديالو بزاف هاد العامين تقريبا، كان طلع واحد الايامات الاثمنه خيالية اللي هذه 15 20 عام الناس ما سمعش داك الثمن، mais دابا تيستقر شوية بشوية. الثمن ديالو عندنا فيه بزاف ديال les sections. كنهضر على حديد rond hachoir، داك الداير المشرط ديال تبنيت، فيه 8، 12، 10. donc تيبدا الثمن ديالو ديال 8 هو اغلى واحد. علاش؟ حيت كيستعمل بزاف و la demande عليه كثيره، la demande على ديال 8 كثيره. donc الثمن ديال الحديد ديال 8 ديما طالع شي شوية. actuellement داير 12 درهم، ديال 10، ديال 10 و 12 و 16 كيلعب ما بين 11 درهم و 12 درهم ونص. bien sûr الحديد ملي بغيت يتشرى خصو يتشرى ما مصديش، نقي في l'état ديالو brut، في l'état ديالو argenté. وملي نديو ال chantier عندنا خصنا نغطيوه من l'humidité ومن الشتا باش ما يتصداش، حيت داك ال bourrage ولا داك الصدا من بعد كيدير لنا des problèmes de fissures في les fondos، في les poteaux وحتى في الضالات. غنمشيو للمادة الثالثة الاساسية حتى هي الياجور والطوب. الياجور فيه بزاف ديال الانواع وبزاف ديال الاشكال ديال البيع ديالو. الياجور كاين 6، حنا غاديين ديال 12 حتى هو كاين اللي تتكون فيه ياجوره صاينه، وكاين نصاص كيصيفطوك نصاص باش بغيتي تكمل ما تبقاش تهرس في الياجوره ويكونوا des chutes بزاف. هذا الثمن ديالو الا كان emballé، معروفة الشركة اللي كتفرق شي شوية ما بين الرباط والدار البيضاء، شاويه بريك ولا بريك الشاويه، كيجيوه emballé مصمت. هذاك الثمن ديالو كيدير 2 دراهم تقريبا، des quantités moyennes ماشي شي حاجة كثيرة. ملي تيكون un prix ولا une quantité كبيرة كينقصوا الثمن شي شوية. وكاين الصوبه، الياجور كيجي الصوبه، c'est-à-dire ماشي emballé، كيتشارجا باليد وكيتخوى باليد. هاد العملية هذه كتعطينا un peu de chute وكتعطينا شي شوية بانه كيتشقف. زايد ان ملي كيجي مصمت emballé كيكونوا فيه ما تيكونش فيه chute بزاف وتيكونوا فيه النصاص، كيدوزوا واحد خطيط هما في ديك الجليجه باش المعلم اللي تيبغي يبني كيقيس الياجوره غير في النص كتقسم وكتعطيه نص مزيان، ماشي بحال اللي كيهرسها الانسان بملاسه. كما قلت لكم الثمن ديال هذاك اللي emballé ومخدوم في لوزينات كيدير 2 دراهم، واللي كيجي صوبا كيدير درهم و60، درهم و80، درهم و85 باش كيوصل. وعندنا المادة التالية ولا اللي جاية هي الطوب. الطوب حتى هو la même chose، كاين الطوب اللي كيتخدم غير manuel بالقالب وتيبقاو غاديين به كيصايبوه في خارج المدن، وكاين الطوب اللي كيصايبوه في لوزينات بال tampon ديالو تيكون مصمت وما فيهش chute مزيان. ها كاين ديال 15 وديال 20. 15 ديال 5 دراهم و20، 5 دراهم و30، وديال 20 ديال 6 دراهم و50، 6 دراهم و40. هذا هو الثمن ديالو باش كيجي prix de départ bien sûr. وهاد les prix اللي كنعطيكم كاملين هما شاملين الضريبة على القيمة المضافة، c'est-à-dire TTC. وعندنا الرملة كذلك كمادة اساسية جد مهمة، فيها بزاف ديال الانواع ديال الاصناف وبزاف ديال الاستعمالات. donc الرملة soit كيجينا كاميو صغير soit كيجينا رموك كبير. كاميو ديال 5 مترو ولا رموك 17 ولا 19. donc الرملة فيها بزاف ديال الانواع على حسب الاحتياج ديالنا. انا نحاول نعطي الاخوان اشارة. الا كنا غنجيبوا الرملة باش نديروا الفورما c'est-à-dire هذيك الفورما اللي كندير تحت من الرخام ولا تحت من الجليج، ما نحتاجوش نجيبوا رملة جيدة باش نديروها تحت من الجليج. donc تنجيبوا شي رملة اللي كدير رخيصة شي شوية، بحال هنا la région ديال قنيطره حتى لكازا كاينه الرملة ديال زعير تدير رموك تيدير 4500 4600 درهم. الا كانت الرملة غنجيبوها باش نصايبوا المرطوب، باش غنمرطبوا شي حاجة la façade اللي من بعد غتصباغ البيوت، هذا نجيبوا رملة مزيانه و qualité مزيانه باش من بعد ما يكونش عندنا un problème de cohérence ما بين دوك les composants د الرملة وما بين الصباغه من بعد. donc الرموك ديال الرملة حنا عندنا شليحات، كاين شليحات، كاين ديال، وكاين الرملة ديال دراكا. donc كاين الرملة دزاير على ود الفورما، كاين الرملة ديال الشليحات ودراكا ديال المرطوب اللي غنديروه في la finition في les façades في البيوت. الثمن ديال الرموك ديال الشليحات ولا دراكا 6000 و 6200. الثمن ديال الرملة غير على ود la forme رموك، انا كنهضر على الرموكات، داير تقريبا 4600 درهم. وكاميوات صغار ديال 5 متر راه 1750 درهم. الكاميو الميتشي تيسميوه كاميو 5 متر الميتشي ديال 1750 1700 درهم. عندنا الحجر ديال ال blocage ولا كما يسميوه ال grand béton كما تيسميوه البناية ولا ال blocage، كنخدموه بزاف في les fondations. من بعد الا بغينا نديرو un mur de clôture في الفيلات ولا في الديور، donc كيكون عندنا تيخصونا فاياجات. هذا داير 500 درهم الفاياج ديال الحجر calibre moyen، ماشي الكبار وماشي الصغار. donc 500 درهم، وعلى حسب المنطقة ممكن يدير غير 300 درهم وممكن يوصل حتى ل 800 درهم الا كان غيدخل للمدينة ولا باش يخوي في شي بلاصة. عندنا التوفنه حتى هي فيها بزاف د الانواع. كاين التوفنه المزيانه ما كتكونش مخلطه بزاف مع التراب، هي خصها un mélange اللي تيكون من دوك les éléments صغار مع شوية ديال التراب اللي مطحونه concasseur. donc هاد التوفنه الرموك ديالها داير 3600 درهم première qualité. عندنا ال caillasse référence G1، الرموك ديالو داير 3000 درهم، 3000 درهم حتى هو des prix TTC bien sûr. وعندنا البوليستير ديال 2 سنتيم، هذا هو ال joint اللي كنديرو في joint dilatation ما بين البني. الا كنا غنبنيو الفيلا ديالنا وشاده على شي فيلا ضروري خصنا نديرو un joint، وكنديرو بهذا البوليستير. واحد المعلومة بان هذا البوليستير ما خصوش يبقى généralement، وهذه المعلومة غالطه عند جميع البناية. هذا البوليستير كيدار من بعد باش ملي نساليو البني الفوق ديالنا في السطح كنديرو شوية l'essence وكنشعلوه، خصو يتحرق d'une manière immédiate باش يبقى le vide، حيت le rôle ديالو خصو يبقى le vide، ما يبقاش connexion ما تبقى ما بين البناية والبنايه. الا كانوا شي شقاق ولا كان شي secoussement ديال الارض ولا شي تحريك ديال الارض وكانوا des fissures ما كيشدوش وكيدوزو من دار لدار، تيحبسوا في داك le joint. الناس généralement كيخليهم كيبنيو عليهم، مع المدة تيقصاحوا تيوليو حتى هما ما كيخدموش الدور ديالهم. كاين كذلك هاد ال liège ديال الربعه كيخدم بزاف في الفيلات في les terrasses، هادي في la formule d'étanchéité، وغيكون فيديو خاص ب la formule d'étanchéité اللي كتكون في السطح عند الفيلات. donc هذا تيشكل واحد الطبقة اللي كتعزل isolation thermique، وحتى الشتا وداك ما كتدخلش. كيدير 105 درهم première qualité emballée مقاده، 105 درهم mètre carré bien sûr. كاين la laine de verre اللي كنخدموها في l'isolation thermique وحتى phonique entre les murs، كتكون في les doubles cloisons surtout في الفيلات، في كاع ال périmètre ولا ال périphérique ديال الفيلات، في الحيوط اللي على برا، دايرة 52 درهم TTC ال mètre carré. La marque Rockwool première qualité مزيانه، وال scotch d'aluminium ديالها داير 60 درهم ل 10 متر linéaire. كاين هاد la laine de roche اللي تندوروا بها دوك القواز اللي كيكونوا عندنا في الداخل ديال الفيلات ولا الديور باش ما يكونش الصداع ديال الماء ملي كيدوز، هذه كدير 48 درهم ال mètre carré TTC. عندنا هاد ال filasse كيخدم وكيعاون بزاف l'enduit في des parties اللي تيكون شوية صعيب باش يتضرب فيهم المرطوب، داير 40 درهم الكيلو. كاين كذلك المسمار والسلك، هادو عندهم نفس الثمن وكيتباعوا الكيلوغرام، كيديروا 20 درهم، ما بين 18 20 درهم الكيلو. مسمار د 10 généralement كيتستعمل بزاف في la partie ديال ال coffrage وكيتكونسوما بشكل كبير في الاول. السلك la même chose، كيكونسوميو الحداده ملي كيبغيو يطاشيو ويكوديو الحديد ديالهم، تيتكونسوما حتى هو بطريقة كبيره. عندنا هاد la photo هادي فيها الرملة الفورما تحت منها الياجور، هذا تنشريو هاد ال chute هذا باش كينقص لنا، تنوبتيميزيو في les charges شي شويه، ما كنديروش الفورما بالرمله كنديروها بالشقوفه. هاد الشقوفه faillage ديال الشقوفه ديال الياجور خصو يتضامى مزيان ويتكومباكتا مزيان، وعاد كنخدموا عليه الفورما. كيدير تقريبا ما بين 450 حتى ل 650 درهم ال faillage ال camion صغير على حسب البعد ديالو فين كاين. عندنا القادوس PVC، هذا ديال البلاستيك اللي كيسمح لنا les regards اللي نصايبوا les regards في la phase de fondation. البلاستيك ديال 160 هذاك الاحمر داير 320 درهم المترو، والاخر ديال ال ciment la buse تيسميوه داير 55 درهم المترو linéaire bien sûr. كاين ال Flincote، هاد المادة اللي كنديروها قبل ما نبداو نخدموا les rouleaux ديال الزفت في السطح ولا في الحمامات، ضروري نضربوا une couche بال Flincote اللي كتجمع لينا داك التراب باش ال rouleau ملي كيسخن كيلصق في التراب، كيلصق في البلاصة اللي بغينا نديرو فيها الا كانوا شي شوائب. والرواله ديال الزفت هما هادو، كاين بزاف ديال les marques، هادو كيبداو تقريبا 420 FF polyester، bien sûr فيهم 3 و 4 على حساب la formule اللي غنخدموا بها في الحمامات وفي السطح. هذا ال vrac ولا هو الزبت الدايبه، كتباع الكيلوغرام، كدير 20 درهم الكيلوغرام، ما بين 15 16 17 حتى ل 20 درهم الكيلوغرام، كنديروها حتى هي في السطح. عندنا هاد l'ardoisier، الرواله ديال l'ardoisier كيديروا 460 درهم 480 درهم، هادو كيكون une dernière couche اللي كدار في السطح ولا في les parties اللي غنديروا ليهم الزفت. وعندنا كذلك les faux cadres اللي كيتعتبروا حتى هما من المواد الاولية باش نخدموا les gros œuvres. Les faux cadres ديال العود تيتحسبوا ب mètre linéaire، كاين اللي كيتخدم ذكر ونتوا، زعما une partie مخشيه في الاخرى بالغرغار والمسائل، وكاين اللي كتخدم غير بال vis. الثمن ديالهم mètre linéaire كيتراوح ما بين 40 درهم حتى ل 46 درهم الا كانت بال vis ولا ذكر ونتوا. عندنا وبالنسبة لل faux cadre ديال الالومنيوم هذاك عادي كيتخدم ب 22 23 درهم ال mètre linéaire في les faux cadres اللي عندنا على برا اللي فيهم الالومنيوم. عندنا les sacs ديال الاسمنت، السيمه بيضاء ملي كتجي عندنا مرحلة ديال الجليج ديال الرخام ملي كنبغيو نلصقوا هادشي كيبدا ال consommation ديال السيمه بيضاء، الجليج، القبص. باك خنشه ديال السيمه بيضاء كبيرة ديال 40 كيلو كدير 155 درهم TTC. عندنا الكولا القبص هنا مبدئيا منقوش، هذه كدير 40 45 درهم للخنشه، كنحتاجوها ملي كنديروا الرخام وبغيو نبروتيجيو وكنديروا une couche ديال القبص. وكاين كذلك الكولا اللي كيحتاجها بزاف جليجيه ورخيميه ديال 25 كيلو كدير 65 درهم. هذا كل ما يخص الاثمنه ديال المواد الاولية والاساسيه للبناء. الا كنتو شادين بسلعه ولا بلا سلعه تكون عندكم فكرة على الاثمنه ديال جميع المواد اللي كيجيو للمحل اللي كتبنيو. Donc غيكون ان شاء الله فيديو اخر اللي كيخص اليد العاملة ولا اليد ولا les honoraires والاتعاب ديال مختلف الاشخاص اللي كيخدموا عندنا في les chantiers. مورا هذا الفيديو ان شاء الله ما تنساوش like و abonner الا عجبكم الفيديو. السلام عليكم.